أعزائي، الريال قبل الكلاسيكو بيحقق فوز صعب على ختافي وبيفضل محافظ على صدارة الدوري، إنما الغريم برشلونة فبيفلت من تعادل حتمي وأراوخو بينقذهم قدام جيرونا في آخر دقيقة في الماتش، لدرجة إن لاعيبة برشلونة وكمان هانز فليك من كتر فرحتهم ما كانوش مصدقين إن أراوخو هو اللي سجل. والله العظيم أرزاق. وطبعا في كلاسيكو الدوري الإنجليزي ليفربول بيخسر في الأنفيلد قدام مانشستر يونايتد أموريم، ودي أول مرة تحصل من 9 سنين، وفي الاخر تيجي من اموريم وهاري ماجواير. مش بقول لك ارزاق؟ وطبعا ارسنال بيحافظ على صداره الدوري، وكابتن ايمن النرويجي ايرلينج هالاند كالعاده بيحسم الفوز للبيب وبيقدمه كمنافس حقيقي السنه دي على لقب الدوري. وطبعا قبل ما انسى حابب اقول الف مبروك للشعب المغربي بتتويج منتخب المغرب للشباب على حساب الارجنتين بنهائي كاس العالم. تخيل يعني ايه منتخب عربي يفوز بكاس عالم؟ صراحه انجاز عظيم، وده ان دل على حاجه ان صعود المنتخب الاول لنص نهائي كاس عالم 22 ما كانش وليد الصدفه، بل بالعمل والاجتهاد هتحقق افضل نتائج ممكنه. فانا حابب اقول الف مبروك للمنتخب المغربي، ودايما كده مشرفين الكره العربيه وكمان الافريقيه، واتمنى ان شاء الله المنتخب المغربي الاول يوصل برضه لحته بعيده في كاس عالم 26 او ممكن يكسب، وليه لا؟ ما الشباب عملوها. انما بقى الاساطير كريستيانو وميسي فكل واحد فيهم بيعلي على الثاني، ولسه فيهم حيل يسجلوا اهداف عالميه هياخدوا زمانهم وزمن غيرهم، بس عادي. وفي ايطاليا موهبه ريال مدريد نيكو باز مقدم مستويات مرعبه، وعندك الانتر بيكسب روما واليجري بيتصدر الدوري. طبعا هنتكلم عن كل الاحداث اللي حصلت في الدوريات الاوروبيه، يعني حلقه مليانه بالتفاصيل وكمان الاحصائيات، وانا واثق انها هتعجبك. يعني بقى عايزك سريعا تنزل تعمل لايك، بتتفرج وتستمتع فطبيعي تنزل تدغدغ زر اللايك، ده يعني مجرد دعم منك على المجهود اللي بيتبذل في الحلقه. وبرده انزل اعمل اشتراك حالا وفعل زر الجرس علشان خاطر يوصلك اي فيديو جديد. يلا بينا، خلينا كده نبتدي مع ريال مدريد اللي بيحقق فوز صعب قدام ختافي وبيكسب بنتيجه 1-0. ده بالنسبه لي واحد من اسوأ الماتشات للريال مع تشابي الونسو في الموسم ده، وماتش بعنوان واضح بيقول لتشابي الونسو ان لا غنى عن الجوهره اردا جولر اللي نزل من على الدكه لخص معاناه الريال لمده 80 دقيقه بتمريره واحده بس لكيليان امبابي، تمريره مباشره للمهاجم خلته قدام المرمى وامبابي بيسجل بدل كميه التاليف والحزق اللي ملوش اي لازمه. مجرد تمريره واحده بتخلص كل حاجه للريال. وبالمناسبه اردا جولر لحد دلوقتي في الليجا صانع 23 فرصه، يعني اكتر لاعب صناعه للفرص من بدايه الدوري. ده غير ان المجنون فينيسيوس برضه نزل من على الدكه وتسبب في حالتين طرد لعيبه ختافي. طبعا طردين مستحقين للاثنين لعيبه، صراحه لعيبه اغبياء قوي، وواضح جدا ان هم كانوا نازلين علشان يأذوا فينيسيوس، مش نازلين يلعبوا قدامه كوره، وهو يعني لعيب صايع. فلبس الاول طرد بعد ما نزل بحوالي 50 ثانيه، والتاني خد الانذار الثاني واتطرد هو كمان. طبعا من اكتر الحاجات المهمه السنه دي في الريال هي التنوع في الخط الهجومي، اللعيبه كلها بتمتلك امكانيات فرديه عاليه جدا، بس للاسف الماتشات اللي زي ختافي دي اللي دايما بيبقى فيها تكتلات دفاعيه دايما بتحتاج مهاجم صندوق، المهاجم الكلاسيكي رقم 9 علشان يحاول يخطف اي عرضيه من اي حد. وصحيح بالمناسبه انا ما شفتش كاريراس ولا فالفيردي الاثنين اللي كانوا بيلعبوا اظهره امبارح ولا واحد فيهم عمل عرضيه واحده، ممكن تقريبا فالفيردي عمل واحده بس، ودي بصراحه بالنسبه لي حاجه غريبه من تشابي الونسو. يعني معلش لو الاثنين مش هيطلعوا يكملوا الزياده العدديه فالمفروض مين يطلع معاهم؟ اسلوب غريب. ده غير ان كورتوا شايل هدف اكيد في الدقيقه 93، كوره كان ممكن عادي يجي منها التعادل، ولاعيبه ختافي كان مطرود منها لاعبين، فيعني كان في تراخي مرعب بالاخص بعد الهدف الاول. برضو عندي مشكله مع مستنتونو، كلنا عارفين ان هو لعيب كويس ومجهوده كبير في الملعب، وفي نفس الوقت لعيب جريء في الواحد لواحد، بس عنده مشكله واضحه ان دايما هتلاقيه اول ما يستلم الكوره اول قرار عنده ان هو يراوغ، فبالتالي لو ما عداش في مره هتتقطع منك وهتتحول عليك بهجمه مرتده. لعيب لسه ما نضجش كرويا ولسه مش هادي بالكوره، فانا بصراحه مش قادر افهم ازاي تشابي الونسو يبدا بيه كل الماتشات اساسي. في رودريجو وفي كمان ابراهيم دياز يقدروا يبداوا مكانه اساسيين، انما مش مستنتونو خالص اللي يبدا اساسي من بدايه الموسم. بيلينجهام امبارح برده كان بيحاول تدريجيا وبرده لسه ما مسكش فورمه، اللاعب برده بقاله 3 شهور ما بيلعبش كوره، وفكره اصلا انك تعمل عمليه في كتفك فالموضوع بيبقى فيه شويه خوف بالاخص في الالتحامات وكمان الثنائيات. فيعني الحمد لله ان الماتش عدى على خير. انما غريمي برشلونه فوالله العظيم فلت من تعادل اكيد، وفي الاخر اراوخو بينقذهم. متخيل اراوخو اصلا اللي كل جمهور برشلونه دايما كان بيقعد يحفل عليه لانه كان بيتسبب في هزائم كتيره للفريق، نزل قدام جيرونا كمهاجم وسجل هدف الفوز في الدقيقه 93. مش بقول لك ارزاق؟ الفكره ان برشلونه نزل
نزل الماتش وبرده ضاغط كالعاده، وقدر ان هو يسجل هدف جميل جدا من بدري بيفكرنا كده بحاجات ميسي لما يدخل منطقه ال 18. جون بسيط وسهل جدا وكره عكس اتجاه اللعب خلت الحارس واقف بيتفرج عليها وهي داخله، والله العظيم كانه مبصيها. بس الفكره ان فيتسل بعديها بيسجل هدف جميل، يعني ان لم يكن الاجمل السنه دي في الدوري الاسباني. هدف دبل كيك جميل والكره عملت باند قدام تشيزني خلت فرص انقاذها تبقى مستحيله. ده بالمناسبه حابب اقول لك ان الشوط اول بس كان اقل حاجه يخلص 3 أو 4 مستريح لجيرونا. لعيبه جيرونا مضيعين 3 انفرادات صريحين، وده يعني بعد الهدف الاول. ده غير ان كان في كره باص شوط في اخر الشوط الاول لفيتسل وبرده ضاعت. للاسف برشلونه لحد دلوقتي لسه بيعاني دفاعيا بشكل كبير، كل ماتش الخصوم بتروح بكميه انفرادات كتيره، بس الحظ والحارس وكمان القائم والعارضه هم اللي كل مره بينقذوا برشلونه من اهداف اكيده. ده غير ان واضح تاثير اللعيبه الاساسيين اللي هم غايبين من رافينيا وليفاندوسكي وكمان داني اولمو بشكل كبير على الفريق. ده غير ان واضح بشكل كبير تاثير رافينيا على الخط الهجومي بشكل عام، اللي دايما كان بيعمل انطلاقات من العمق وبيسدد وبيخلق كميه فرص كبيره. برضه لامين يامال زي ما انتم عارفين شاب لسه مراهق ومقضيها بره الملعب زي ما انتم عارفين، ومش هقول ان مستواه وقع، بس هرجع اقول لك ان دوت مش لامين يامال بتاع الموسم اللي فات. طبعا كل الاسباب اللي انت سمعتها دي هي السبب الرئيسي في حاله برشلونه الفتره الاخيره، لدرجه ان هانز فليك بعد هدف اراوخو ما قدرش يمسك اعصابه من كتر الضغط اللي عليه، رغم انه في الاساس كان واخد حاله طرد. طبعا هو حاليا لسه في المنافسه والفرق ما بينه وبين الريال نقطتين بالظبط، واكيد زي ما انت ما عارف في كلاسيكو ان شاء الله الاسبوع اللي جاي، وبرشلونه والريال الاثنين محتاجين الفوز. برشلونه عشان يستعيد الثقه تاني في فريقه، والريال علشان ينتقم من ماتشات الموسم اللي فات، وطبعا يثبت ان مشروع تشابي الونسو واخد الفريق لمستوى اعلى. طبعا نتيجه الكلاسيكو ما نقدرش نقول ان هي ممكن تحسم الدوري، بس على الاقل هتدي دفعه كبيره للفريق اللي فايز، وهتاثر نفسيا على الفريق اللي هيخسر بالاخص في ماتشات دوري الابطال اللي جايه. فيعني ربنا يستر وما نترزعش خمسات تاني زي الموسم اللي فات. نسيب الدوري الاسباني ونروح للدوري الانجليزي، وقمه الاسبوع ما بين ليفربول ومانشستر يونايتد اللي خلصت بنتيجه 2-1 لليونايتد في ملعب الانفيلد. للاسف ليفربول بيخسر لرابع ماتش ليه على التوالي، ماتش في دوري الابطال واخر 3 ماتشات في الدوري الانجليزي. بالمناسبه هدف مبويمو اللي جه في الدقيقه الاولى هو اسرع هدف في تاريخ ماتشات الفرقتين مع بعض. ليفربول اصلا من بدايه الموسم فريق مفكك وما عندهوش توازن بشكل واضح. للاسف الصفقات الجديده لغايه دلوقتي لسه اصلا ما انسجمتش مع المجموعه القديمه، ده حتى كمان النجوم والخبرات اللي موجودين في الفريق زي صلاح وفان دايك وكوناتيه مستواهم وقع بشكل كبير. ده غير كمان ان ارني سلوت لسه قلت لك مش لاقي التوليفه المناسبه للفريق، ومش عارف يوازن ما بين خط الهجوم وكمان خط الدفاع. الفريق بشكل عام بيقدر يعمل فرص، واي نعم على قد ما جاب وسجل هدف بس حاطط 3 كور غيرهم في العارضه. ده غير كره صلاح اللي يعتبر كان في ال6 ياردة وطلع الكره برجليه بشكل ساذج جدا، وكان ممكن يعمل الباص عادل فيرتس. يعني بقول لك الهجوم بشكل عام بيقدر يخلق كميه فرص كبيره، انما بقى الشوارع اللي مفتوحه ورا فيعني عايزك تبص على الهدف الاول. فان دايك بدل ما يطلع ويلعب الكره بدماغه وياخد الكره من قدامه وبويمو قام طالع وادى ماكاليستير بالكوع، وبعديها راجع ببطء غريب لدرجه ان بويمو اللي كان لسه واقع على الارض سبقه وهو اللي راح سجل الهدف. الهدف الثاني برضه اللي سجله هاري ماجواير، ليفربول استقبل هدف زيه بالظبط قدام كريستال بالاس. هاري ماجواير اللي كل جماهير الكوره بتقعد تسف عليه لما مستواه بيبقى واقع، جه قدام ليفربول وفي الانفيلد بيحسم ليهم الفوز الاول من حوالي 9 سنين. فيعني بصراحه زي ما بنسف عليه لازم نشيد بيه. يمكن اكتر حاجه كانت بتميز ليفربول الموسم اللي فات حته الصلابه الدفاعيه. انا عايز اقول لك ان ليفربول لحد دلوقتي لعب 13 ماتش وخرج ب2 كلين شيت بس. ماتشات كتيره جدا الفريق بيستقبل فيها هدف وكمان 2 زي نيوكاسل وبورنموث وكمان كريستال بالاس وتشيلسي واخرهم اليونايتد. فيعني بالمنظر ده ممكن نقول ان ليفربول هيركب الزحليقه السنه دي وهيقدم موسم مخيب للجماهير. للاسف الهزيمه دي تاريخيه بمعنى الكلمه، لان ليفربول ما خسرش 4 ماتشات ورا بعض على التوالي من سنه 2014، وزي ما قلت لك مانشستر يونايتد ما كسبش ليفربول في الانفيلد من سنه 2016. وقتها مدرب اليونايتد ساعتها كان لويس فان جال. مش بقول لك هزيمه تاريخيه. الناحيه الثانيه اكيد برضه مانشستر يونايتد كان محظوظ بشكل كبير، الفريق لسه عنده اخطاء غريبه والحظ كان ماشي معاه بطريقه غريبه. زي ما قلت لك جاكبو حط الكوره 3 مرات في العارضه وصلاح بيضيع وكمان ايزاك بيضيع، فده يعني ملهوش اي تفسير غير ان اليونايتد كان موفق امبارح قدام ليفربول. اليونايتد اصلا كان في ماتشات قبل كده كان عامل اداء افضل
افضل من ماتش ليفربول ومع ذلك كان بيخسر. وتصدقني لو قلت لك ان ادائهم قدام ارسنال وكمان السيتي كان افضل بكتير جدا قدام ماتشهم امبارح قدام ليفربول، ومع ذلك خسر ساعتها الماتشين دول وكسب امبارح بقياده عم توفيق وكابتن هاري ماجواير. فحاجه زي دي توضح لك اهميه التوفيق في الكوره اصلا بشكل عام. طبعا ده ثاني فوز لمانشستر يونايتد على التوالي، وبالمناسبه دي حاجه اصلا ما حصلتش كتير، واعتقد كمان ممكن تكون اصلا اول مره. اتمنى ان امورين بعد كده يبني عليها، وده يعني علشان يقدر يكسب ثقه الجمهور. انما السيتي حاليا فخطف المركز الثاني بعد ما كسب ايفرتون بنتيجه ال 2-0 بقياده كابتن ايمن النرويجي ايرلينج هالاند. جماعه هالاند اقسم بالله الموسم ده ماسك فورمه مرعبه. اتفرج كده على اهدافه قدام ايفرتون وهو ازاي بيضحك على المدافعين، التمركز وزوايا التسديد كمان بالراس تثبت لك ان ايرلينج هالاند السنه دي رعب حرفيا لكل المدافعين. انما كبير لندن ارسنال اللي لسه لحد دلوقتي ما وقعش من على الشجره فبيكسب فولهام 1-0 بهدف العاده عن طريق ضربه ركنيه سجلها المهاجم القصير تروسارد. والله العظيم يا جماعه ارسنال كل يوم بيثبت لكل الخصوم ان الكرات الثابته هي الحل في الماتشات المعقربه، وحتى لو هكسب بنتيجه ال1-0 هتكون برده من كرات ثابته. طبعا سلاح فتاك ومش اي فريق اصلا بيقدر يستغله. شفناهم قبل كده خطفوا الفوز قدام نيوكاسل في اخر دقيقه في السان جيمس بارك ساعه ما جبريال سجل في الدقيقه 93، وقدام فولهام برده بيعملوا نفس الموضوع. صراحه فريق متمسك وكمان دفاعهم قوي جدا، وبقول ان هو اجهز فريق حاليا ممكن يفوز بالدوري الانجليزي. طبعا جايله على طبق من ذهب، ومعلش يا عم ارتيتا لو ما كسبتش الدوري الموسم ده في حاله ليفربول والسيتي دي ما اعتقدش انك هتكسبه ابدا. نسيب الجانرز ونروح لتشيلسي اللي كانوا سبب يا عيني في اقاله بوستكوجلو مدرب نوتنجهام بعد يا عيني ما كسبوه 3-0. اداره نوتنجهام بعد ما جابت بوستكوجلو اللي فاز بالدوري الاوروبي مكان نونو سانتو قرروا بعد ماتشهم قدام تشيلسي ان هم يقولوا له خلاص كفايه عليك كده في الفريق، وتلاقيهم بيندموا اشد الندم ان هم اصلا مشوا نونو سانتو. طبعا افضل لاعب في ماتش اصلا تشيلسي ونوتنجهام اكيد هو البيدرو نيتو اللي سجل هدف وكمان صنع الهدف الثاني. ده غير برضو ان ريس جيمس هو كمان بيسجل وبرضه بيصنع. ريس جيمس اصلا لما بيمسك فورمه كويسه وكمان الاصابات بتبعد عنه بيبقى عادي جدا من افضل اظهره في العالم. بالمناسبه برضه لعيب مانشستر يونايتد السابق جرين وود منفجر حاليا في الدوري الفرنسي مع مارسيليا، واللي بالمناسبه برضه كان هداف الدوري الفرنسي الموسم اللي فات، سجل سوبر هاتريك علشان يوصل للهدف السادس ليه السنه دي مع مارسيليا. ده غير ان مارسيليا حاليا هو متصدر ترتيب الدوري الفرنسي، وديزيربي قال لك انا مش جاي اهزر، بس الله اعلم باريس هيقلب الطاوله ولا ايه النظام. في ايطاليا انتر ميلان بيكسب روما، نابولي بيخسر مع انطونيو كونتي من تورينو علشان خاطر يسيب الصداره لصلاح أليجري اللي بيكسب فيورنتينا الماتش اللي فات. بس يعني الحاجه الوحيده اللي لفتت نظر السنه دي في الدوري الايطالي هو اللاعب المعار من ريال مدريد نيكو باز، في خلال 8 ماتشات من بدايه الموسم بيساهم ب8 اهداف. وبالمناسبه هو واحد من افضل صناع الالعاب اصلا في الدوري الايطالي، وكوبو اصلا الجوله دي فاز على اليوفي بنتيجه ال 2-0. نيكو باز سجل هدف وبرده صنع الهدف الثاني. ده غير ان بايرن ميونخ حاليا مع فينسنت كومباني كسب بروسيا في الكلاسيكو بنتيجه ال 2-1. اعتقد خلاص كده بايرن ميونخ حسم الدوري، واحنا يا دوبك لسه في الجوله السابعه. البايرن لحد دلوقتي ما خسرش ولا ماتش من بدايه الموسم، وعامل افضل انطلاقه ليه في تاريخ الدوري الالماني. هاري كين برده سجل ووصل للهدف رقم 400 ليه في تاريخ الانديه. شكله كده هيعوض سنين الشقه مع توتنهام وهياخد كل حاجه مع البايرن. اكيد لازم نختتم الحلقه مع الاثنين العواجيز كريستيانو وميسي، واحد 40 والتاني ماشي في ال 38 ولسه بيقدموا عظمه. كريستيانو بعد ما ضيع ضربه جزاء سجل حته هدف صاروخي بيفكرني بالهدف اللي جابه قدام برشلونه وقلع التيشيرت وكمان ورانا عضلاته في ماتش السوبر لو تفتكر. طيب ميسي يسكت؟ والله العظيم ابدا، ميسي بيرد عليه بهاتريك وبقى هداف الدوري الامريكي، وتقريبا هو اكتر لاعب عامل كل حاجه في الدوري الامريكي، والاثنين مش ناويين يريحونا، وزي ما قلت لك شكلهم هياخدوا زمانهم وكمان زمن غيرهم. بس بقى كده خلصت الحلقه. لو الفيديو عجبك شكر عليك اللايك والاشتراك، ونشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده. سلام عليكم.